Accélérer شويه. D'accord، كي نقربوا للتقاطع نقصوا شويه، juste ما تفوتوا من التقاطع لازم تليبيري التقاطع تاعك، ما تكانش. هز شويه، هز هز، هات شويه هنا، هات هات شويه هنا. فطن شويه، فطن، هات شويه هنا. احكم الوسط تاع la ligne تاعك وتولف التقاطعات à gauche à droite. لازم رد الفعل تاعك يكون rapide شويه، لو كان تطول في النظر تاعك منا ومنا نقص شويه، شوف موراك. لو كان تطول يكثروا عليك الاشياء اللي لازم تركز معاهم. طاكسي راه بلانش بلا راه. كي تكون وصلت déjà للتقاطع معليش فوت، parce que لو كان تحبس تبلوكي له الطريق وما يقدرش هو يعدي. توله هاد شويه. هز شويه رجلك. كي تكون عندنا الخدمه بزاف لازم نكونوا خفاف شويه، ما نطولوش مع اي حاجه تخدمها لازمك تكون خفيفه فيها. عين دور à gauche ال rond-point هذا، ها هز شويه رجلك، شوف اليسار واش كاين واش ما كانش، نقص شويه، نقص نقص نقص، عطلك شويه ال frein، عطلك شويه ال frein، راه بالعقل معليش. دور بالشويه اللي عندك، دور دور، ابدا رجع رجع بالعقل، رجع رجع، ازرب شويه، هات منا منا. كاين فرق بين نديرو demi-tour وندورو à gauche. Rond-point accélérer شويه. كي يكون هيدا فيه 4 مسالك ولا 4 مخارج، عندنا ندورو à droite، نروحو direct، ندورو à gauche ولا demi-tour. منين واقفين نديرو demi-tour تما؟ هات شويه هنا، تولا هنايا. هات شويه هنا، خليه يروح على روحو. Donc لازم رد الفعل تاعك مع الاشياء اللي دايره، ولا الشيء اللي كيدور بيك، ولا الشيء اللي كيصرى، اي حاجه في حاله حركه لازم تولها معاها بلا ما تركز معاها بزاف. لازمك دير repères، حاجه كتحرك، طوموبيل ولا تحلبيس ولا piéton ولا توله بلا ما تطول.